القرآن ده من أكتر الحاجات الغريبة اللي عدت عليا في حياتي، ولسه فاكر أهلي وهم بيحاولوا معايا، بس أنا خلاص انتهت حلول الأرض، الأمر متروك للسماء. وبصراحة كده أنا مش فاضي، أنا عايز أعيش حياتي. ويا ريت الحوار كان جه على حفظ القرآن بس، ولا كنت عارف أقرأه حتى. ومشروع كل رمضان إن إحنا عايزين نختم كان دايما بينتهي معايا عند سورة البقرة. ما بنطلعش من سورة البقرة، اللي هو بسم الله الرحمن الرحيم سورة البقرة، اللي بعدها ايه انا خلاص ما كنتش عارف. اقصى طموحي في الحياة اني بس اختم القرآن في رمضان، يعني مش عاوز حاجة تانية من الدنيا. طبعا كلها محاولات فاشلة لان انت ما كنتش بتجهز قبلها، انت كنت بتخش يلا بوم بسم الله فيجي لك شد عضل، فمعلش حظ اوفر المرة القادمة. بس رمضان اللي قبل اللي فات كان حاجة تانية خالص، كانت اول مرة عيني تعدي على القرآن كله، وكان شعور غريب وممتع، وحسيت ان في حاجة بدأت تتغير جوايا. من ساعتها بس حسيت اني بدأت ابقى بني ادم، وساعتها طلعت من رمضان وفهمت يعني ايه شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن. فهمت انه هدى للناس فعلا. فهمت متأخر للأسف، فهمت متأخر ان الحاجة اللي كنت بهرب منها طول حياتي كانت هي مصدر سعادتي. فهمت متأخر ان من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة، وإنه من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. فعلا أنا كنت في ضنك. الظاهر إن القرآن كان جامد جدا، بس أنا كل ده مكنتش عارف. فقررت بعد فترة إني أبدأ أحفظ قرآن وأعوض اللي فاتني. وطبعا بتنخرط في الحياة أكتر وتحس إن مفيش وقت. قررت إني مش هكمل، إني بعمل حاجات كتير فمش فاضي فعلا المرة دي بجد. واول ما قررت وبدات ما احفظش قران فعلا، اكتشفت حاجه غريبه جدا، ان القران طول الوقت اللي انا كنت بحفظ فيه ده كان هو اللي بيحفظني مش انا اللي بحفظه. القران كان عنصر التوفيق في اي حاجه في حياتي، واللي اول ما سبته عشان وقتي بقى مليان يومي كله بقى طشاش. اجيبها يمين شمال علميا منطقيا فسيولوجيا مش شغاله، وما بلحقش اخلص نص اللي كنت بخلصه وانا بحفظ قران. فقعدت افكر يمكن الحوار ملوش علاقه بقوانين المنطق، ودايما في خالق متحكم بالكون والمنطق. ولقيت فعلا ان القرآن لو اتحط في يوم بيبقى 48 ساعة. ازاي؟ مش فاهم. الظاهر اني طول حياتي كنت بهرب من اكتر حاجة بتحفظني، كنت بهرب من الحاجة اللي بتظبط لي حياتي. الظاهر ان الطريق للراحة كان دايما قدامي، بس انا كنت كفيف. وفعلا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الانسان اكثر شيء جدلا. الحل اهو، وننزل من القرآن ما هو شفاء. ما هو ده الحل، انت رايح فين؟